دكتورة. دكتورة. دكتورة، افتحوا الباب بسرعة. أنت منيحة؟ ايه منيحة. الشعور صعب بعد العملية، بس طالما أنت مقتنعة بهالشي رح ترتاحي، أنا متأكدة. بعرف إنه رح يكون شعور صعب، رح أتجاوزها. أكيد. افتحوا الباب بسرعة! افتحوا الباب! الباب! هاد زوجك؟ دكتورة! دكتورة! ايه هو. لحسن الحظ ما حدا اشتكى عليه. كيف بدهم يشتكوا إذا كلهم ميتين من الرعبة؟ وانتي؟ أنا بخاف من حالي مو أكتر. إذا احتجتي أي شيء اتصلي فيي. يسلم، ماشي. بتشكرك على كل شيء. ممكن تطلبي لي تاكسي؟ ماشي. تأخرت فرهاد. كتير تأخرت فرهاد. كيف عملتي هيك؟ بدون ما ترف عيني حتى. عملت هالشي بدون ما يأنبني ضميري. وانت كمان هيك بدك، لأنه كان رح يربطنا ببعض. أنا ما بدي، بس انت هيك بدك. عم كذب؟ شبك؟ هلأ سمعت صوت ضميرك؟ وجعتك روحك؟ وجعك قلبك؟ كنت تقول كلمات كبيرة. أنت ما استجبت للعلاج، بس بالأخير جاوبتني. طلع علاجي إلك هو نتيجة غروري. شو صار؟ شو تغير هلأ؟ اجيت لهون تخبط على الابواب، عم بتصرخ وتنادي مشان شو؟ مشان الولد؟ أنت ما قلت لي وقت كنا بالمشفى بتمنى أنك ما تكوني تأخرتي عن الإجهاض؟ ولكني ما تأخرت، أنا أجيت على الموعد تماماً، بس أنت اللي تأخرت. أنا بعمل، أنا بساوي، أنا طلعت هاي الأنا من جواتك مرة تانية. شو بدك مني هلأ فرهاد أصلاً؟ مين فينا مغرور؟ قلت لك مليون مرة تخلى عن عصبيتك قبل ما تتخلى عن سلاحك. لو إنك قدرت تترك عصبيتك بس شوي، عم قلك بس شوي، يعني يمكن كنا قدرنا نكون مع بعض مرة تانية. الو؟ الو يا جيت. رقم السيارة 9034، فيك تشوف لي رقم صاحب هالتاكسي بسرعة لو سمحت؟ شوفي ليش لازمك؟ حكاية طويلة برجع بخبرك إياها. ماشي شوي وبشوف لك. ما بدي إياك تلحقني، بدي تضل جنبي. شو عم بتساوي؟ وليش؟ أخي في رقمين، واحد للشوفير والثاني لصاحب السيارة. صاحب السيارة دوامه ليلي. ماشي، أعطيني الاثنين وأنا بشوف. ماشي. الو. الو. اعطيني المدام اللي قاعده وراه. ليش، مين انت؟ ليكني وراك اخي، انا وراك. اعطيني احكي مع المدام اللي وراه. الشخص يلي ورانا بده يحكي معك. الو، ما بدك تبطل هاي العاده فرهاد؟ لا، انت اللي تخليت عني ولا انا غلطانه؟ انا ما تخليت عن شيء اصلي. كأنه الوقت تأخر على هيك حكي. أنا بس كنت أنت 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 شو فرهاد؟ لك أنت شو قلي؟ ليكني عم اتوجع وقلبي محروق، بس لا تقلق رح اتجاوز هالشي ولحالي. إلا لضميرك اللي مخبيه جواتك إنه يضله قاسي وبلا إحساس وكمان بلا مشاعر لحتى يرتاح. ماشي؟ بدي سكر الخط. لا تسكريه. لا تواخذنا. العفو ولو.